هنركب النهارده في العربيه اسمها العربيه كيا سبكترا خليجي، ده زي عندنا احنا في مصر الكيا شوما. خلي بالك هنركب الجيم ده 800 واط سيمفوني مع البازوكا، الجبال ال 1300 اهي 1300 جبال. البازوكا دي محترمة يا جماعة والله. هذه الجيم السيمفوني 800 واط. طبعا الجيم ده اختفى مفيش منه دلوقتي، هنركب ونرجع تاني. هنركب كاسة البيونير ال 1050، كاسة البيونير 1050 اهو. الكاسة ده بصوا يا جماعة اهو، زي ما قلت لكم قبل كده تقر عليه تايلاندي، ميد ان تايلاند اهو، بيونير تايلاندي. في منه فيتنامي خلي بالكم، اللي هو الصغير قد كده قد كده، ده الصغير ده الفيتنامي، ده فرق بين ده وده هيصير الصوت. وادي الريموت بيجي معاه الريموت، لا انا ورا ريموت اصلي برضك تمام. وادي الفيشه، والكتالوج اهو، كتالوج والضمان، وادي الضمان اهو. مجدي عادل زكي اللي هو السيمفوني، ضمان سيمفوني. وبيجي معاه جراب عشان خاطر لو حبيت تحوش الكاسيت، تفصل الكاسيت من العربيه تطلع كده وتحط جوه الجراب ده. هنركب ونرجع تاني. وبعد ما ركبنا الكاسيت البيونير وحشنا الكاسيت القديم والبازوكا الجبال لل 1300 اهي ورا اهي، دي العلبه بتاعتها اهي. ركبنا بازوكا جي بي ال 1300 واط، وركبنا بيونير والبيونير اهو اصلي تايلاندي 2050 1050 مع الجيم السيمفوني، مع جيم سيمفوني 800 واط. وان شاء الله يعني ما شاء الله يعني حاجه تشرف وحاجه جميله جدا. كتر خيرك يا عم حماده، ظبطت الكلام يعني. ايه رايك يا حسام؟ صوت قوي جدا. مبروك عليك يا باشا حبيبي غالي، كتر خيرك. كل سنه وانت طيب. وانت طيب يا غالي.